استهدف واحد المجموعة ديال الاحياء في المحاربة ديال الاستغلال والاحتلال غير قانوني للملك العام، تنظيم ديال الباعة الجائلين، اخلاء الشوارع الرئيسية من الاحتلال والفوضى على مستوى المنظر العام اللي كيعرفوا القطاع. donc خدمنا الاقامة ديال البيضاء وديال هاجر مبروكه، خدمنا شارع الحسين السوسي على مستوى سوق السلامه. اليوم غنستمروا في الحملات ديالنا اللي باقا متواصلة حتى رمضان ان شاء الله. غادي نخدموا اليوم ان شاء الله جزئية الامان جوج، وغنخدموا الجزئية ديال عطور. اذا بالنسبة للتعليمات، الله يرضي عليكم، تدخلات في اطار القانون. السادة رجال السلطة راه كيأطروا العملية باستمرار، مشكورين. حاولوا ما امكن ما يكونوا في التدخل ديالنا ال civil، يعني الناس المدنيين ممنوع منعا كليا قربوا حدا رجال السلطة اثناء التدخلات ديالهم، تفاديا لبعض المشاكل الامنية ولا السلامة ديال الجميع. الله يرضي عليكم، الفوضى والعشوائيه ما عندنا ما نديروا بها، خرجوا بصفر مشكل، نطبقوا القانون ونردوا الناس تحترم القانون، والقانون يسري على الجميع. حنا القانون كلشي سواسيه، المحتل مول المحلبه بحال المحتل مول القهوة بحال المحتل مول الميكانيك الى غير ذلك. ما كاينش واحد النوع ديال الانتقائيه ما بين الناس، المواطنين سواسيه، واللي كيستغلوا الملك العام بلا وجه حق، يعني بلا ترخيص. الاخوان ديال الشرطة الادارية احتراما للقانون 113 14 راه كينظموا معنا العمليه. ماشي غادي نديروا حنا داك التوزيع ديال المهام ولا الاختصاص، حنا كنتعاونوا، حنا كننسقوا تحت اشراف السلطة الاقليمية اللي كيمثلها السيد العامل. الله يرضي عليكم، ما نبغيش الاحتكاك والفوضى ما تكونش في الشارع العام، الطريق ما تقطعش، واخا نكونوا في شي تدخل اللي هو صعيب الطريق ما خصهاش تقطع. وحاجه اخرى غنأكد عليكم، حنا كنتفاعلوا مع جميع النداءات وجميع الشكايات وجميع الملاحظات. حنا ما عندنا حتى شي حزازه مع شي مواطن، ما عندنا حتى شي اشكال. حنا كنأديو واجب وطني وكنديروا واحد الخدمة كتخلصنا على الدوله. حنا هذا العمل ديالنا ما كنمنوش به على الدوله، حنا بالعكس كنأديو واجب وطني بالدرجة الاولى. هذه الخدمة اللي كنديروا حنا كنساهموا في واحد المجموعة ديال الحوايج باش كنردوا الاعتبار للقانون للشارع العام. ما يمكنش الرصيف غادي تحتل مثلا 40 مليون مواطن مغربي كتسال فيه. اللي كنقولوا الملك العام، الملك العام راه عنده واحد المجموعة ديال التعريفات. حاجة اللي اساسية الله يرضي عليكم هو نزيدوا نكثفوا الجهود ديالنا باش ننظموا هذا المجال، هذا المجال اللي كنبارطاجيو حنا كمواطنين كاملين، نحافظوا عليه وننظموه. الله يرضي عليكم، كنعاود ناكد لكم التدخلات تكون في اطار القانون. السيبه والفوضى وداك الشيء ما عندنا ما نديرو به. اللي ما عنده ما يدار ماشي لقى حدايا كيتحتس، انا كنريب طراكس واحد كيتحتس حدايا. هنا الدور ديال اعوان السلطة والدور ديال الاخوان ديال الحرس الترابي، ممنوع منعا كليا شي مدني قرب لينا اثناء التدخل، طيح عليه شي حاجة غنوحلوا حنا، غنعودوا حنا في المشاكل. صافي مفهوم الاخوان؟ اذا على بركة الله غنتوكلوا على الله، غادي ننطلقوا من هذه النقطة وغندوروا الواجهة ديال الحسين السوسي على مستوى الامان جوج، وغنكملوا ان شاء الله في القيصريه ديال العطور، الجزئية ديال العطور. هذه القيصريه راه كتعرف واحد المجموعة ديال الفوضى تما، الناس كتصحاب على ان الملك العام ديالها، الشارع ديالها، التروطوار ديالها، كاين اللي بنا، كاين واحد الحالة كارثية تما. غادي نمشيو هذا الصباح باش نعاودوا الحياة لهذيك القيصريه تما ونعاودوا نفرضوا القانون. الله يجازيكم بخير، نتوكلوا على الله. فين هو عماد؟ عماد، عماد. ما غيبقاش، ما كنتش كنربح حاجه. حتى حاجة ماشي خدام. بحال هكا باش ما نبقاش. رجع رجع بحال هكا، بحال هكا. انا السي. ما وصلش لاباري، ما وصلش. لا لا لا. عين الشاب والشاب تعال. رشيد حسين مقبوع. رشيد اخوي خوي. الشيخ جرنا. بعد بعد. حيد.